لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. عند الله الإسلام. اختلف الذين أوتوا الكتاب من العلم وشديد العقاب صعب. حاجوك فقل أسلمت وجهي لله واتبعه. وقل الذين كفروا الكتاب من فإن اهتدوا فإن لا يجزئكم لا ريب فيه يظلمون. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على